السلام عليكم. وصلنا دابا la partie اللي غنتعرفوا فيها على Git و GitHub. Donc Git هو واحد logiciel open source، واحد l'outil اللي تي gérer ولا تيدير la gestion ديال les versions ديال واحد ال projet d'une façon décentralisée. ملي تنقولو décentralisée، يعني كل واحد تتكون عنده واحد la version ديال projet في ال PC ديالو، ويقدر ي gérer l'historique ديال ديك les versions ديال ال projet ديالو localement، et من بعد يصيفط داكشي، يعني ال modifications اللي دار، ل GitHub، اللي من بعد تيدير واحد ال fusion، يعني ما بين كاع هادوك les modifications اللي دارو واحد ال membre d'équipe. Donc من بعد غادي نتعرفو اكثر على GitHub en détail و l'historique ديالو وشنو المشكل اللي تيحل لينا. Donc دابا بالنسبه ل Git، كما قلنا هو واحد logiciel ولا واحد l'outil open source، يعني gratuit، développé في 2005، يعني développé في 2005 par Linus Torvalds، اللي هو اللي créa ال noyau ديال Linux ولا développa ال noyau ديال Linux. وهاد l'outil هذا ولا هاد logiciel هو موزع يعني في ال marché، يعني distribué en se basant على واحد la licence اللي هي publique générale GNU version 2. هادي من بعد غادي نديرو عليها واحد الفيديو غادي نشرحها اكثر. و Git هو يعني maintenu par Julian C. Hamano، اللي هو واحد l'ingénieur خدام في جوجل. يعني منين développa Git في 2005، juillet 2005، Julian C. Hamano خدا la maintenance ديال هاد Git هذا، يعني هو اللي مسؤول على la maintenance ديالو لحد الان. وبالنسبه Linus Torvalds، قبل من développa ال noyau ديال Linux ما كانش يستعمل واحد ال logiciel ديال gestion de versions باش انه يعني يقدر يرجع لشي version قديمه ديال logiciel، يعني ديال noyau Linux، يعني ديال système d'exploitation Linux، باش انه ي rectifier. ما كانش يخدم بهاد le système هذا، كان تيخدم بواحد le système اللي هو سميتو BitKeeper، اللي يعني طراو شي مشاكل، وصلوا ل contentieux وحيدوا ليهم la licence، ومن بعد صافي قرر انه ي développer Git، يعني واحد l'outil خاص بال noyau ديال Linux. وهاد المره هادي au lieu انه يديروا بفلوس، يعني تكون واحد licence اللي هي ما يكونش open source ولا يكون صافي غير يعني يخدم به هو، ولا بغى يخدم به شي واحد اخر خصو يخلص licence عاد يخدم به، داروا gratuit open source، يعني اي واحد يقدر ياخد Git، يعني code source ديال Git، و modifier كيما بغاه وي modifier كيما بغا، ويقدر يبيعو كاع الشركات، mais toujours تي garder ديك le type ديال licence اللي هي licence publique générale GNU version 2. غندخلو من بعد في التفاصيل ديال هاد licence باش تفهمو اكثر. وبالنسبه ل Git، هي واحد la marque déposée ولا enregistrée par واحد الشركه سميتها Software Freedom Conservancy. هذه هي اللي دارت l'enregistrement ديال la marque ديال Git. وبالنسبه le mot، يعني Git تعني connard ولا imbécile. كما تنقولوا شي واحد حمق، imbécile en argot يعني britannique. يعني هاد الكلمه هادي هي كانت في كما تنقولوا يعني بالعاميه بريطانيه تتسمى imbécile ولا شي واحد اللي هو حمق، بحال هكا اللي تنقولوا ليه une personne inséquente، يعني اللي ما متناسقش يعني مع les actions ديالو، les paroles ديالو ما متناسقينش مع les actions ديالو، يعني sans valeur. و Linus، يعني سولو علاش اختاريتي هاد السميه ديال هاد l'outil هذاك، Linus شرح انه قال انه je ne suis qu'un sale égocentrique, donc je nomme tous les projets qu'après ma propre personne, d'abord Linux puis Git. Donc قال لهم انه تي nommer، هو اناني و تي nommer les projets ديالو على حسب la personnalité اللي عنده، كيما سما Linux ودابا Git. وملي تنقولو une personne inséquente، هو quelqu'un qui ne suit pas ses paroles avec des actions ou qui agit. réfléchir en conséquence ou qui agit sans réfléchir aux conséquences. En d'autres termes, c'est quelqu'un qui manque de sérieux, de fiabilité ou de cohérence. هي واحد الانسان اللي ما تيتبعش les paroles، يعني les actions ديالو ما تيتبعوش les paroles ديالو، وهو شي واحد اللي تي agit، يعني تيدير واحد تي agit بواحد الطريقه اللي يعني بلا ما يفكر في العواقب اللي غادي يجيو من بعد هذوك les actions اللي غيتاخد. En d'autres termes، هو quelqu'un qui manque de sérieux، يعني ماشي sérieux، ماشي صارم وماشي fiable وماشي متناسق، يعني ما تقدرش تثق فيه. Donc كما نقولوا يعني هذا هو هذه هي ال personnalité اللي قال لك كانت عنده، وعلى اساس هذه ال personnalité انه سمى Git. وحاليا la version stable ديال Git 2.51.2 اللي هي تبوبليات le 27 اكتوبر 2025. من بعد غادي نعطيكم واحد la commande اللي تقدروا تفيريفيو بها la version اللي عندكم ديال Git، اللي هي git --version. Donc بالنسبة دابا ل GitHub est une plateforme en ligne cloud qui permet d'héberger des projets Git et de collaborer plus facilement. Il agit comme un dépôt distant où les équipes peuvent partager leur code, gérer les versions et collaborer sur des projets communs. يعني بحال GitLab، بحال Bitbucket. Donc GitHub هي واحد ال plateforme en ligne، c'est un service en ligne اللي هو تي héberger لك ال projet ديالك Git. يعني بحال قلتي l'outil Git راه كاين في GitHub، hébergé في GitHub. داكشي علاش نتا تيكون عندك واحد Git اللي هو local في ال PC ديالك، وهداك ال service en ligne اللي هو GitHub تيقدر انه يعطيك بحال نقولوا des fonctionnalités باش انه يخليك ت collaborer مع d'autres membres d'équipe اللي خدامين معاك في ال projet. يعني انت غتكون خدام d'une façon اللي هي décentralisée، يعني في ال PC ديالك indépendant des autres، و GitHub هو تي centraliser هذيك الخدمه اللي تدير. يعني انت تخدم localement، تتصيفط الخدمه ديالك ل GitHub باش كاع les modifications تيتفيزيوناو كاملين في une seule version، وهكا تتكاردي l'historique في GitHub ياك، وعاد عاوتاني تتكاردي عندك l'historique localement، وكل واحد في هادوك les membres d'équipe تيغاردي واحد l'historique عنده local، و en même temps تيكون عنده l'accès لواحد la version اللي هي جديده كاينه في GitHub. تقدر تكون حتى في ال serveur، يعني نفس ال principe. GitHub هو غير تيعطيك بحال اللي تنقولوا واحد les fonctionnalités اللي زايدين، بحال غنشوفو pull request، غنشوفو bug tracker، غنشوفو suivi ديال les bugs، غنشوفو suivi ديال issues يعني في GitHub. Voilà، donc en résumé تنقولوا ان Git c'est un système de contrôle de version distribué يعني décentralisé. Il fonctionne localement sur ton ordinateur et te permet de suivre les modifications de ton code, de revenir à des versions précédentes et de travailler de manière décentralisée. Chaque développeur a une copie complète du dépôt. غنفهموا la notion ديال dépôt ولا repo، غنفهموا كاع هاد les notions من بعد. Donc كما قلنا، chaque développeur a une copie complète du dépôt sur son ordinateur. و GitHub est une plateforme en ligne qui permet d'héberger des projets Git et de collaborer plus facilement. Il s'agit comme un dépôt distant où les équipes peuvent partager leur code, gérer les versions et collaborer sur des projets communs. Grâce à Git plus GitHub, tu peux pousser ton code local vers le dépôt distant. Les autres membres peuvent tirer les changements pour synchroniser leur travail. L'historique complet des modifications est conservé. يعني حتى l'historique ديال ال projet complet ديال كاع les modifications اللي داروا راه هو تيكون conservé. و chaque développeur peut travailler de manière indépendante كما قلنا sur des branches locales avant d'intégrer ces modifications. dans le projet principal. En résumé, donc Git gère les versions localement et de façon distante. يعني تنقولوا ان Git gère les versions localement et de façon décentralisée. GitHub fournit un dépôt centralisé pour partager et collaborer avec tous les membres d'équipe. Donc voilà. وباش نزيد نشرح لكم، غنوريكم واحد ال schéma قبل ما انني ن détailler plus. Donc بلا ما يخلعك هادشي، donc كما تتشوف هنايا دابا، هذا هو GitHub، ياك؟ هذا هو GitHub، هو هنا تنسميو remote repo ولا dépôt distant، وهنا working directory هو فين تتخدم، يعني ال dossier local في PC ديالك فين تتخدم. دابا انت منين تدير شي modification على شي fichier، مثلا index.html ولا style.css، هاد les modifications اللي درتي على هاد ال fichier ولا هاد ال fichier اللي ajouté تي، تت préparer ه ولا تت indexer ه، بحال اللي تطلعو لواحد staging area، اللي هو واحد المنصه تتقول ان هاد ال fichier index.html ولا هاد ال fichier style.css راني ajouté ت فيه des modifications و préparer ليا، يعني بحال اللي تنقولو طلعوا المنصه، pointer عليه ان هاد les deux fichiers راهم déjà ت modifié او، طلعوا لي دابا staging area باش انني ن préparer ه انه يتزاد ليا في ال local repo. كيفاش؟ يعني انت خصك تفهم انه عندك ال working directory ديالك اللي هو ال dossier local، اللي هو هذا. مثلا هذا هو ال dossier local ديالنا، كما تشوفوا كاين هنا index.html و style.css. اعتبر هذا هو ال working directory ديالك. دابا انت الا مشيتي هنايا ال index.html و modifié تي فيه، ياك؟ من بعد منين modifié تي فيه، شنو غدير؟ الا رجعنا لل schéma ديالنا غادي نلقاو، كما قلت، حنا دابا في ال working directory. اعتبر هذا هو ال working directory، ياك؟ Donc انت عندك ال index.html و style.css. حليتي هاد style.css، ajouté تي CSS ديالك، modifié تي شي حاجه، عاوتاني هذا modifié تي فيه شي حاجه. Donc انت راك دابا في ال working directory، مازال ما traqué تيش هاد les fichiers، مازال ما préparé تيش وما traqué تيش هاد ال fichiers اللي modifié تي. Ça veut dire هاد les fichiers تيتسموا untracked files، يعني مازال ما درتي ليهم la commande git add باش انك traquer هم وتوجدهم staging area، باش دير la commande git commit باش تصيفطهم local repo وت créer واحد ال version جديده في l'instant T في ال local repo. دابا مازال ما تنهضروش على GitHub، مازال ما وصلناش ال remote repo، حنا دابا يلاه في ال local repo. يعني كيفاش غتخيلها نتايا؟ غتخيلها انك انت كنتي في ال working directory، اللي هو واحد dossier عندك local عادي فيه واحد les deux fichiers untracked، ما متراسينش، يعني ما traqué تيهمش، ما préparé تيهمش، ما درتيش git add، ياك؟ Donc انت باقي خدام عندو عليهم في ال local. Donc انت تتسمى انك راك préparé تيهم باش انك تصيفطهم ال local repo، ت créer واحد une nouvelle version غير localement. كيفاش ال processus تيدار؟ ال processus هو انك خصك ت préparer هم، كما قلنا، دير لهم git add، تمشي تصيفطهم staging area. OK، هما دابا préparé ين، هما متراكين، هاد الجوج هادو راهم متراكين دابا. من بعد دير git commit. شنو المعنى ديال git commit؟ Git commit تتقول لي شوف، غتمشي ت créer ليا واحد ال version جديده في l'instant T. قلنا مثلا نعتبر انه هاد index.html و هاد style.css كانت واحد ال version ديالهم في l'instant T مثلا، ياك؟ يعني البارح مثلا، حنايا دابا le 8 ديسمبر، انت مثلا le 7 ديسمبر كنتي درتي واحد modification ودرتي git add، git commit. وكرييتي واحد l'instant T1 يعني ديال البارح، وحطيتي فيها واحد les modifications درتي، ياك؟ دابا حنا اليوم 8 ديسمبر، انا 8 ديسمبر موديفيت في هاد les deux fichiers. Donc ملي موديفيت في هاد les deux fichiers، راه في ال local repo راه مازال ما عارفش هو واش موديفيت ولا لا، مازال ما كرييت واحد ال version جديده. Donc هنا انا غادي نجي غنقول لهم شوف، غنقول ل Git انا préparé لك واحد les deux fichiers، ها انت git add، طلعهم staging area، طلعهم العماريه، فهمتي؟ باش يشوفهم كلشي. صافي، هما دابا طالعين، يعني هما متراكين. من بعد دير git commit. Git commit غتقول صافي، دابا غتكري ليا واحد l'instant T اللي هي T2 ديال اليوم، فيها les modifications جداد اللي درت. Donc غيكري لك واحد ال version جديدة localement، voilà. Donc انت دابا logiquement غادي تقول لي اه عاد فهمت، يعني هذا دابا انا طرا شي مشكل، شي plan، غلطت في شي حاجه، بغيت نرجع لل T1 ديال البارح، نقدر نرجع ليها. اه معلم، انت فهمتي. Donc انت دابا localement تقدر ترجع لل version الجديدة اللي هي T1، oui، localement. وهذا الشيء علاش يصلح Git. Donc دابا مزيان، احنا وجدنا دابا T2 واجده، git commit، كلشي هو هذاك. دابا شنو غندير؟ دابا انا بغيت هادشي اللي عندي localement، ياك، نصيفط هاد ال version ديالي لل remote repo اللي كاين في ال GitHub. هنا شنو غدير؟ هنا غدير git push، غتبوشي، غتبوسي هذاك الشيء، ال version ديالك الجديده، لل remote repo، voilà. ها انت دابا remote repo راك صيفطتي ليها واحد ال version جديده. Donc دابا حنا راه عندنا في ال repo ديالنا اللي كاين في GitHub ال version جديدة اللي عندنا في ال local، مزيان. من بعد هاد git fetch، شنو هي git fetch ولا git pull؟ هي منين تتبغي تاخد les modifications اللي كاينين في ال repo ديال GitHub، في ال remote repo، voilà. وهاد git merge و git checkout غادي نشرحوها من بعد. Donc مزيان، دابا فهمنا هي ال processus اللي هو initial اللي تيدار ديال git add، git commit، git push، git fetch اللي هي git pull. حد الان كلشي مزيان. Donc باش نكملو la formation ديالنا، غنمشيو اول حاجة انستاليو Git. غتمشيو le site ديال git-scm.com، غادي تانستالي هنايا Git pour Windows. اذا كان عندك ال Mac غادي تختار ال Mac. Donc حنا غادي نمشيو على اساس Windows، كاين هنا ال Mac، Linux اللي بغيتي. Donc هنا غادي نانستاليو version ديال Windows، voilà. من بعد منين تيليشارجي Git غادي تانستاليه بلا configuration par défaut ديالو، يعني ما تبدل حتى شي حاجه، غديرها suivant suivant تخليه يتانستالا. دابا خصك تفيريفي واش Git مانستالي مزيان عندك، غدير git --version. Donc هنا غادي تلقى la version ديال Git اللي مانستاليا عندك. من بعد غادي تمشي ل GitHub وغادي تكريي واحد ال compte. انا غادي نحاول نكريي واحد ال compte هنايا. غادي تجي هنايا تكريي ال compte ديالك. Voilà، هنا غادي تفيريفي يعني le compte ديالك بهذاك الكود اللي غيصيفطولك. دابا منين غادي تفيريفي le compte ديالك غادي تكونيكتا نيشان GitHub. باش تاكسيدي la documentation غتكليكي على GitHub documentation. هنا غادي تلقى كاع documentation ديال GitHub وغتعرف اي معلومة على GitHub. هذا هو ال profil ديالي في GitHub. Donc شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نكري اول repo ديالي distant. Donc غنجي هنايا غادي نكليكي على new. هنا رد البال ال visibilité ديال ال repo ديالك، الا درتي public زعما اي واحد يقدر يشوف ال repo ديالك، حيتاش GitHub كما قلنا هي واحد ال plateforme، واحد service en ligne. اللي بيه تقدر ت accéder بزاف ديال les projets open source و gratuits. Donc نتا ملي تجي تكريي ال repo ديالك باش ajouter يعني ال projet ديالك، خصك تحدد واش هذاك ال projet هو privé ولا public ولا عنده واحد licence اللي هي GNU General Public License version 3 ولا version 2. Donc هنايا كاين بزاف ديال les licences، حنا غادي نطرقو licence ديال GNU General Public License اللي هي version 2، اللي تتهم هادوك les projets اللي هما open source ويقدر اي واحد زعما ياخذ le projet ويعاود ي modifier ويعاود يبيعو، ولكن دائما تيبقى مبازي على هاد licence هادي. Donc حنا شنو غنديرو؟ غادي نكريو واحد ال repo اللي غنخدمو به. Donc غادي نديرو مثلا formation Git proj 1. هنا description انا غنخليه public. هنا تت ajouter واحد ال README. هاد ال README هو واحد ال fichier اللي تتحط فيه واحد description على le projet ديالك، بحال شي mode d'emploi، بحال واحد guide d'utilisateur، يعني تتحط فيه كاع المعلومات على ال projet ديالك. هنا غادي نديرو ليه on. هنايا git ignore هو واحد ال fichier اللي بيه تقدر انك ت ignorer، تتقول ل GitHub ignorer ليا هاد les fichiers، يعني ما تدخلهمش في ال projet. Donc هنايا حنا غنديرو create repository. Donc create repository. من بعد كما تتشوف هنايا عندنا هاد ال fichier readme.md، وهاد ال fichier readme.md هو مبازي على واحد ال langage تيتسمى Markdown language. الا جيتي تقلب هنا في جوجل Markdown language، هاد Markdown language هو واحد langage ديال ال balisage اللي j'ai créé en 2004، وهو تيسمح لك انك تكري la documentation ديال GitHub، ديال les projets GitHub ولا ديال les projets Git، يعني بواحد les balises هنايا. بحال مثلا حنا الا بغينا نكرييو le titre مثلا ديال le projet ديالنا، غنجيو هنا غادي نقدروا موديفيو هاد ال README هذا ال Markdown language كما تتشوف هنا. الا بغيت يكون le titre ديالي بحال هكا first level heading، غادي نجي غندير هنايا هاشتاغ، ها هو déjà كاين هنا. بغيت ندير second يعني level heading ولا third level heading، غادي ندير بحال هكا، غادي ندير commit changes، نقدر نكتب اللي بغيت، description اللي بغيت. و ainsi de suite، يعني غادي تمشي بحال هاد الطريقة هادي. Donc دايما كاينة la documentation غادي تتبعها، اي حاجة بغيتي ديرها، liste بغيتي دير كود، اي حاجة، يعني اي حاجة بغيتي تاجوتيها في هذاك ال Markdown language غتجي ال documentation، بغيتي تاجوتي des liens غتجي غتعلم من la documentation، غتلقى هنايا كلشي. حنايا دابا ما ناجوتوش بزاف ديال les détails هنايا في ال README، حيتاش الاساس عندنا هنا هو غادي نتعلمو شنو هو Git و GitHub en détail. Après يعني غادي نديرو des commandes، غنكريو، غنبوشيو، نبوليو يعني des modifications هذاك ال projet. Donc voilà، باش تتعلم اكثر ال Markdown language غادي تمشي نيشان la documentation كما تشوف هنايا. بغيتي تاجوتي des liens، des images، اي حاجه بغيتي غتلقاها في la documentation. دابا لحد الان كرينا ال repo ديالنا راه نخدمو عليه اللي هو formation Git proj 1. Donc دابا كلشي مزيان، درنا اول commit اللي هو هذا، من بعد غنفهمو هادشي en détail après. كما تتشوف هنا le fichier ديالنا في الاول كان بحال هكا، يعني كان فيه juste هاد le titre ديال formation Git proj 1. دابا زدت انا هداك la deuxième ligne زدتها، يعني اي حاجه كانت بالاحمر راه هي قديمه، يعني في la version القديمه، واي حاجه ولات بالاخضر راه هي version جديده، باش تفهموا كيفاش الامور غادا هنايا. وهنا في هاد issues. كما قلت لكم قبل، هذه هي هنا فين تتلقى كاع هذوك المشاكل اللي كاينين في ال projet، وتقدر تجيري، يعني تكري new issue في ال projet، تقول لهم مثلا راه عندي هذا المشكل هذا في هذه البوطونه هذه ولا اي حاجه. المهم تتكري new issue بحال هكا، تدير description ديالو وتدير le titre ديالو، وتقدر تاسيني شي واحد معاك في l'équipe. donc عندنا اللي تيهمنا هو نفهمو زعما كيفاش نافيغيو في GitHub. اول حاجة هنايا البلاصة ديال الكود، هنا les pull requests غنشرحوهم après، هنا les actions، les projets اللي عندك تيكونوا هنايا. après تقدر تكري واحد الويكي مثلا على ال projet ديالك، تشرح واحد ال fonctionnalité وتاجوتي واحد الويكي اللي من بعد l'équipe اللي خدامه معاك تقدر تدخل GitHub وتلقى داك الويكي اللي كتبتي. هنا la partie sécurité، la partie insights و settings. واحد القضية هنا مهمة بغيت نشرحها قبل ما نرجع نكمل الشرح. خصك تعرف ان في GitHub كما قلنا كاين des projets publics و des projets privés. في les projets publics تقدر مثلا في هذاك ال projet ديالك تكتب شي key، شي clé ديال sécurité، وتنسى ودير push لهاديك ال clé يعني في GitHub ويشوفوها كاع الناس، وتقدر ان ال projet ديالك يتختار. donc انت شنو غادي دير في هذه الحالة هذه؟ غتكليكي على settings، غتجي هنا غتكليكي على code security. donc غتلقى هاد l'option سميتها push protection for yourself، غادي تلقى هنا disable، انت غادي دير ليها enable. هنايا اي key، اي clé sécurité مشات ل GitHub يقدر يسوبريميها ولا يعطيك شي alerte، تيعطيك واحد l'alerte تيقول لك مثلا راه كاينه واحد.